اضفنا زبدة الفستق، راح اضيف زيت السمسم، راح نضيف عليه الخل، الصويا صوص. الحمد لله وصلت. العسل زي مشاهدين قناة رؤيا. والله. ايوه هي العسل، شايفينه طلعوا مشاهدين رؤيا كلهم عسل. والله. زنجبيل. زنجبيل. شوية ثوم، ما عندنا مانع. ونخلط هال dressing الروعة. هي رايحين نضيف ال dressing وين؟ داخل. إذا بتلاحظوا أنا ما أضفت ملح لأنه soya sauce مالح. طبعا. okay؟ شوي من هالفلفل. أنا عندي هون ال egg noodles. إيش يعني egg noodles؟ يعني نودلز مصنوع من الطحين والبيض. صح. راح آخذ كمية. عندي جزر، هي جزر، ومن ثم عندي خس iceberg. عندنا كمان ملفوف الابيض. عندنا كمان الملفوف الاحمر. يا سلام.